راح ترجع لبغداد؟ راح ارجع. وهنا جماعتك وحبيباتك وصديقاتك شلون تعوفهم؟ مليت. ليش؟ مليت. اليوان ايش بيه؟ انت مو على اليوان؟ هم قرارين. اليوان. ايه. ليش ما طلعوا؟ توعى ترجع هناك، لا كهرباء لا شيء، الضوج. هناك الضوج، انت حيدر العبادي خاف يسحله. وابي. حيدر العبادي هو ببغداد، هو المالكي. وقلبي. والله يعلقوك منا خاف. إيه، بهذا. ترجع لبغداد شو تسوي؟ انا السلام السلام اروح معهم. شو تسوي هناك؟ اتوبع. شتوك من بكشن؟ يا ببكشين. ها. لا. شتوك بكيسي؟ الكيسي. بكيسي بمبكشن ما ادري؟ لا. شو اسمها هي؟ شو اسمها؟ بمبكشن. ببكشين. الله. زين. هاي صليتها قبل لا ترمي. توحى ترجع لبغداد شو تسوي؟ تروح السرايا السلام وبعدين خاف الضوج وترجع عنا همين، شلون احنا من رحنا ورجعنا؟ لا لا اروح. شو تسوي؟ تفتر وين؟ بالاعلامية؟ لا لا، واهم السيارة. وين؟ السيارة. انت تعرف سوق؟ تعرف ترمي مو؟ بس.